اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك مجيد. اللهم بارك على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى ماشي خذ يمين يمين. لا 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 اليمين يمين حجي بيسار بيمين يمين. كما باركت على إبراهيم وعلى آل حميد مجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى أروح أنا ولا شيء؟ إبراهيم وعلى آل إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد بعد العشاء بساعة. اللهم بارك يلا ممكن ده طب يلا حجي حتى بيسرق شوي كذا شوي شوي طبعا معلوم.
إنك حميد مجيد दीवार ना कर ना हाँ दीवार ना कर अच्छा इन्हें दीवार ने दी हाँ इन्हें ना कर اللهم صل على ما شاء الله ما شاء مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما يبارك على حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد مستعجل روح من خلف روح من خلف روح من خلف روح من خلف خط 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 صل على محمد وعلى آل محمد صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم مجيد بارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل اللهم صل على محمد وعلى آل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بس كيف الوضع؟ ديوار نقل منه حميدي بالله حتى لي بالعصار خليهم يروحوا ليش بس هنا بس عربيات لا مشكلة هذا مشكلته اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل الصف يا شيخ لا يلمع صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بارك على محمد وعلى آل محمد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله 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 عليك يا رسول الله भाई साहब जल्दी आ रास्ता भाई चलो السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا رسول الله يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله لا عربية عربية معذور يا شيخ السلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة يا حبيب عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حجي حجي بسم الله يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله